لله على كل حال وأعوذ بالله من حال أهل النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. میری بہنوں، یہ جو میں نے صورتیں دو پڑھی ہیں، ان کا شان نزول بھی دو ہی ہوا ہے. صرف قرآن